بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. باغي نعطوا كلمات الأخوان المسؤولين اللي مهتمين بهذا الأمر، نوصوا هذا الخبر هذا، ماذا بنا راه يكون ان شاء الله الرحمن الرحيم يوصل الوالي والوزير الفلاحه، مدير الفلاحه. ماذا بنا يهتموا بهاد الناس، هما وين راهم ضايعين. الناس هذه هي وين ماهاش كافيتها هذا العلف هذا. اليوم راه في ازمه، راه خالقه ازمة وراه غالي، وكاين راه الدولة اللي يوصل هنا la SAP مارش يوصل قليل، ماشي يكفي. كاين وين ماركي يقول لك في الشهر 100 شيء يعطوها 10 قناطر، هو توصل خطره في العام، ما تكفيش. وهاراك تشوف اليوم ها هو وين الناس كي راه صارين، ها هو وين دوك، ها هو وين الخروف هذا. Normalement هذا الخروف هذا وين هذا normalement ما يتباعش. هذا يتباع، خليه. هذا ما يتباعش، هذا لو هذا ما ينجمش يبيعه اليوم على امه. الله غالب، حرقه العلف، حرقته العلف، الجفاف لا غنا. تشوفوا، تحطوا بعين الاعتبار، تبونوا هذه ثروة تاع بلادي لا مشات، ثروة كبيره. انا كصفتي موال وفلاح ونعرف القيمة تاع هذه ثروة كبيره. اذا كانت فقدت لنا في البلاد راه مشات لنا ثروه. ماذا بينا دعموا المواله. هذا normalement ما يتباعش. هذا شحال في عمره؟ 3 شهور يتباع ولا 4 باش يوكل امه. هذه مصيبه. هذه 400,000، 350، ازمة كبيرة خلقه في العالم. وماذا بينا يا وزير الفلاحة دخل لنا البذور، راها مفقودة البذور، راها كيما خرطان القمح، الفارينه، هذو راهم مفقودين. احنا رانا فلاحة ما لقيناش باش نزرعوا، رانا نمشوا نسموا الخرطان يوصلك 4 ايام ما يقعد يطلب لك في مليون، ما نزرعهش، راه تخلق ازمة في البلاد. ماذا بينا تكلف به la SAP، جيبوه لنا la SAP، راها ازمة مع هذا الجفاف. جيبوا لنا الزريعه، الناس فلاحة بغات تزرع ما لقاتش واش تزرع، والمواله مساكين راهم يعانوا. راه عندهم العلف هذه راها غاليه، ما قدوش يوكلوا العلف. راك تشوف ها الخرطان من هي داير 100,000 والعلف داير حتى 400، والخروف اليوم ها هو يبيعها، شحال يبيعها؟ ب 700 ولا 600، ما يجيبلاش حتى قنطار وكلاش حتى امها صح. والسلام عليكم، وماذا بنا في اقرب وقت ديروا لنا حل هذا المواله والفلاح، وخاصة البذور، راه العام جاي وان شاء الله نزرعوا لغلا كاش تكون محصول شوية.